عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناتي كل ما يخصك مع أم جنات. مرحبا بكم تاني في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم واحد دواء بالأعشاب. والله العظيم زعما دواء صحي وكتبري دغيا خلال 5 أيام أو 4 أيام كتحسي بالراحة. هذا الدواء كيستعملوه الناس ديال اللي فيهم روماتيزم ولا الناس اللي داخلهم البرد فالصحه ديالهم. الاغلبيه ديال العيالات ولا الرجال كيدخلهم البرد وكضرهم عظامهم وكيخليهم داك الصداع حتى يبغيو يتكاو بالليل، عاد ديك الساعه كيجيهم داك الصداع. انا منهم، انا نيت منهم. كنت انا عندي البرد في الدد ديالي وكنت ديما كنداوي داك البرد والو ما عمري زعما بريت. كنمشي ديما عند الاطباء ولكن ما كنشرب الدواء كيمشي داكشي ورجع ليا تاني. ولكن الحمد لله دابا ملي استعملت هاد الدواء الاعشاب لقيت راحتي ولقيت سميتو الصحه ديالي ما بقاتش كضرني. هاد الاعشاب البنات ماشي شي حاجه غاليه ولا شي حاجه كثيره، زعما ابسط حاجه، شي حاجه رخيصه وتمشي غير عند العشاب تجيبي 2 دراهم من الحاجه وتستعمليها وان شاء الله راه غتعطيك النتيجه. انا شفتها غير في اليوتيوب عند واحد السيد وقلت علاش لا ما نجربها. ملي جربتها لقيت فيها راحتي وعطيتها لبزاف ديال الناس جربوها ولقاو فيهم راحتهم وكيشكروني بزاف. وقلت لا علاش ما نقولها نعطيها هاد الوصفه في اليوتيوب ويستافدوا منها الاغلبيه ديال الناس كيمشيو عند الاطباء ولكن ما كيبراوش. وان شاء الله جربوا هاد العشبه راه غتنفعكم ان شاء الله ما تندموش فيها. هاد الاعشاب البنات كيصلحوا للظهر وكيصلحوا لليدين، كيصلحوا الرجلين، اي بلاصه كضرك في ذاتك وكتحسي بالالم ديالها كديريها ليها. المهم البنات بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش كندير ليها. غنوري لكم الطريقه حتى الاخير، واخا نبريت ولكن قلت غنصايبها، واخا غنضيع فيها انايا ماشي مشكل. المهم انا بريت بها والمهم غنوري لكم الطريقه ديالها ان شاء الله. نبداو ان شاء الله نوري لكم العشوب ديالنا السميه ديالهم. هذه عندي هنا الفجل راه كيتباع عند العطار، تمشي غير عند العطار وتجيبيه عنده. وعندي هنا الخزامه راه حتى واحد ما كتخطاه، كلشي كتكون عندكم في الدار. وعندي هنا الابزار، اسكنجبير، وعندي هنا الثومه، فصوص ديال الثومه والزيت العود. هادشي اللي كنحتاجو في هاد المقادير ديالنا وشويه ديال الماء ما حطيتوش. المهم دابا غنبدا لكم ان شاء الله نوري لكم الطريقه كيفاش غنطيبهم وكيفاش غنخدم بهم. باش تشوفوا الطريقه باش تبعوها باش ديروها حتى نتوما ان شاء الله. نبدا لكم ان شاء الله. كناخذ نص كاس ديال الزيت العود، كنزيدو ليه نص كاس ديال الماء، وكناخذ معلقه كبيره ديال الخزامه. دابا هاد المقادير اللي درت لكم البنات غير ديال 4 ايام ولا 5 ايام، ولا غديروا نتوما اكثر كتزيدوا. المهم 4 ايام ولا 5 ايام غتكافيكم. كندير معلقه كبيره ديال الخزامه، وكندير معلقه كبيره ديال سميتو الفجل، وعندي هنا غندير معلقه صغيره ديال الاسكنجبير صافي. وعندي هنا الفصوص ديال الثومه كما وريت لكم. الثومه واخا تكثروا منها ماشي مشكل، صافي غتحكوها مزيان. ملي حكينا دابا الثومه دابا غنحركوهم، دابا غنديرهم فوق العافيه صافي وغنرجع معكم. صافي البنات، هو دابا درتو فوق البوطه. دابا حتى يسخن ليا واحد شويه. دابا تشمي ريحه الزيت العود صافي وكتحيديه من فوق البوطه وكتهزيه سميتو ديريه في صافي. دابا ملي ها هو درتو فوق العافيه دابا حتى يطيب ليا واحد شويه. المهم حتى نشم ريحه الزيت العود
وكنحيدو نصفيه وكنديرو في شي قرعه وكنجلس حتى الليل تنبغي ننعس. كتهزي رجليك ولا البلاصه اللي كنت كضرك، كتهزيها كتدلكيها وتحكيها مزيان مزيان. غنوري لكم دابا الطريقه. جبت واحد شويه، دابا هزيت واحد القرعه وهزيت الصفايه وغنصفي فيه. ها هو البنات، دابا هو راه درتو في الصفايه صفيتو. دابا غنوري لكم كي داير. نتوما غتهزو غير شويه وغدلكو به. غنوري لكم الطريقه كيفاش كندير تندلك. ودابا البنات نوري لكم الطريقه كيفاش كندلك. كتاخدي نوري لكم غير في يديا، نوري لكم واحد شويه. كتهزي شويه ديال الزيت وكتدلكي البلاصه اللي كضرك، البلاصه اللي كضرك اللي غتحكي مزيان مزيان تيدخل هذاك دوك الادهان. تحكيها مزيان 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 تتحسي واش دخل لها دوك الادهان مزيان. وكتهزي الفوطه شي حاجه ولا السربيته ولا اللي كاين كتحطيها فوق منها بحال هكا، كتحطي فوق منها بحال هكا. وكتهزي المصلوح ضروري يكون المصلوح يكون سخون شويه، وكتدلكي فوق منها هكا، كتدلكيه مزيان صافي. والله يجيب الشفاء للجميع. المهم هاد الطريقه اللي كندير انا اللي درت، المهم درتها واحد المره ما عمري مازال جربت، والله شاهد عليا. المهم البنات هاد الطريقه اللي درت انايا دابا، كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الطريقه وما تندموش فيها. المواد ديالها راه قلال. كنتمنى تجربوها ان شاء الله ولا يجيب الشفاء للجميع. والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. وما ننساش هاد سميتو هاد الدواء كيدار الليل حتى الليل. ديروا غير 7 ايام هكاك ولا 5 ايام، من لا يجعل البركه وان شاء الله راه غتبان لكم النتيجه في يومين. واش غنقول لكم؟ غنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. وما تنساوش ليا الاشتراك والكومونتير باش ان شاء الله، واللايك طبعا باش ان شاء الله يوصلكم ثاني الجديد ديالي. والسلام عليكم.